السلام عليكم، معكم بروف علاء. اذا اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا البارتي لي زامورتيسمون. اذا بالنسبه لي زامورتيسمون داخلين في لي طرافو دو فان ديكزارسيس. دونك في هاد لا بارتي لي زامورتيسمون غادي نحاولوا نخدموا تي دي الاستاذ الكليه مرتيل اللي هو بروف سيراج. غادي نخدموا تي دي نيميرو 1 ديالو. اذا بالنسبه لي زامورتيسمون شنو المعنى ديالهم؟ هي لا ديبريسياسيون او لا اون بيرت دو فالور دي زيموبيليزاسيون. يعني لي زيموبيليزاسيون هما اللي كيكونوا في كلاس 2. كاين لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور، لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل و لي زيموبيليزاسيون كوربوريل. علاش غادي نعملوا لا ديبريسياسيون د هاد لي زيموبيليزاسيون؟ يا اما غادي يكون عندنا سويت ا لوزاج، يعني غادي يكون عندنا مثلا الاستعمال، بروغري تكنولوجيك يعني التقدم التكنولوجي. دونك غادي يكون مثلا بحال دي مارك د البورطابل غادي نجبرو كاينين دي مارك مثلا اللي كتخرج الماركه جديده، دونك اوتوماتيكمون القديمه كتفقد لا فالور ديالها افيك لو طون اكسيتيرا. كذلك بالنسبه لي زامورتيسمون font partie des travaux d'inventaire, donc ils seront calculés au 31/12 N et ils sont obligatoires. يعني بزز منا خصنا نحسبوهم في الاخر كل عام. علاش غادي نحسبوا هاد لي زامورتيسمون هادو؟ ils permettent de diminuer le résultat en augmentant les charges. يعني حنا كل ما اوغمونتينا لي شارج كل ما الريزولتا ديالنا اللي غادي نخلصوا عليها الضرائب غادي تقلل. دونك ندوزو دابا الكوريكسيون دو تي دي البروف سيراج. دونك هذا ليكزارسيس الاول اللي غادي نركزوا عليه. دونك هاد ليكزارسيس اذا لاحظتوا من الاسئله غادي يطلبونا نخدموا لو بلان دامورتيسمون كونستون، وغادي نعملوا لي زوبيراسيون د سيسيون وكذلك الدوتاسيون. وفي السؤال الثالث غادي نخدموا لامورتيسمون ديغريسيف. دونك هنا اللي خصنا نركزوا عليه مزيان، حنا السيسيون وقعت في 31/12 ان والثمن البيع هو 70,000 درهم. هاد لا ماشين اللي عملنا لا سيسيون تشرات في لو 5 جوييت ان-2 او بري دو 200,000 درهم. يعني هذا هو الفالور دونطري اللي غادي نخدموا به. L'entreprise a prévu pour cette machine une durée probable d'utilisation de 5 ans. Donc la durée d'utilisation هي اللي غادي نخدموا بها لو طو d'amortissement اللي كنخدموه ب 100 على لا durée de vie. donc 100 على 5 غادي تجينا هي 20%. اذا غادي نبداو بلو بلان d'amortissement linéaire. دونك غادي نحطو هنا لي زيليمون اللي عندنا في لي دوني. لاكيزيسيون د هاد لا ماشين تشرات في 5 جوييت 1-2. لا دوغي دو في ديالنا هي 5 ans. دونك اذا جينا نحسبوا بها لو طو غادي يجينا 20%. والفالور دونطري هي ب 200,000 درهم. دونك هنا اول حاجه اللي خصنا نردو فيها البال هي ديك لا دات داكيزيسيون. دونك حنا شرينا الماتيريال ماشي في الاول د العام، شرا في جويي. دونك باش غادي نجيو نخدموا لو بلان دامورتيسمون ديالنا، اذا غادي نحسبوا هنايا شحال غادي دوز في ام-2. دونك هي تشرات في شهر 7، دونك غادي نبداو من شهر 7 حتى لشهر 12. دونك هنا في التوتال غادي يكونوا عندنا 6 موا. دونك غادي نمشيو للطابلو غادي نعملو ام-2 فيها 6 موا. بالنسبه للديوغي دو في عندنا 5 ans. دونك خصو يكون عندنا 5 سنين. دونك عندنا ام-2 ام-1 غادي يكون فيها 12 موا ان ان+1 و ان+2. هنا كنلاحظوا باللي في لي زيليمون اللي عندنا يلاه كاين 4 سنين و 6 شهور. دونك باقي ما كملناش 5 سنين بالضبط الديوغي دو في. دونك في هذه الحاله خصنا نزيدو واحد 6 موا اللي بقات من العام الاولاني، ديك 6 موا ريستونط اللي كانت بقات لنا باش نكملو 12 شهر غادي نزيدوها في ان+3 باش غادي يكون عندنا دابا 5 ans اكزاكت. بالنسبه لي فالور دونطري، لي فالور دونطري حنا كنعرفوا بما انه لامورتيسمون كونستون او لا لينيير. دونك لا فالور دونطري غادي تكون ب 200,000 درهم وغادي تعاود كل عام كونستونت. وكذلك لو طو بما انه لامورتيسمون كونستون ولا لينيير غادي يبقى لنا لو طو د 20% في لي زاني كاملين. اذا باش غادي نجيو نحسبوا لا نويتي غادي نطبقوا القاعده د لا فالور دونطري فوا لو طو فوا لي بيريود دو لاني على 12. دونك هي 200,000 في 20% في 6 على 12. دونك غادي نشوفوا لي كالكول جوستيفيكاتيف. غادي نبداو نحسبوا لامورتيسمون د ان-2 اللي هي الفالور دونطري فوا لو طو فوا ان سور 12. الفالور دونطري هي 200,000 مضروبه في لو طو 20% مضروبه في 6 موا اللي عندنا د ان-2. دونك هي 6 توتال على 12 غادي تجينا هي 20,000 درهم. دونك غادي نمشيو لا نويتي العام ديالنا الاول وغادي نعملو 20,000 درهم. اذا بالنسبه للدوتاسيون د ان-1 و ان+1 حتى ل ان+2
هادو غادي نلاحظوا ما غيتبدل فيهم والو، لحقاش عندنا لا فالور دونطري ما كتبدلش، لو طو كذلك، وحتى لي بيريود كاملين فيهم 12 موا. دونك في هذه الحاله هذه اللي غادي نجيو نخدموا لامورتيسمون ديالو من ان موان 1 حتى ان بلس 2، 200,000 في 20% في 12 على 12 غادي تجينا هي 40,000 درهم. دونك غادي نمشيو لو بلون دامورتيسمون وغادي نحطو 40,000 درهم في كل عام حتى ان بلس 2. واللي بقى لنا بالنسبه ل 1 بلس 3 هي ديك 6 موا ريستونط، كذلك غادي نعملو عاود 200,000 في 20% في 6 على 12 غادي تجينا هي 20,000 درهم. هذه هي بالنسبه لانويتي العام اللي بقى لنا. بالنسبه للكومول دامورتيسمون اللي غادي نجيو نخدموه العام الاولاني، العام الاول دونك اوتوماتيكمون كنعتبروا باللي الكومول دامورتيسمون د العام الاول كيساوي لانويتي. اذا غادي نمشيو اوتوماتيكمون لانويتي هي اللي غادي نبداو بها في الكومول دامورتيسمون. بالنسبه للعام الثاني خصنا نردوا البال، هنا عندنا لامورتيسمون د العام الاول زائد لامورتيسمون د العام الثاني، دونك الكومول هي لا سوم دي زامورتيسمون. اذا 20,000 زائد 40,000 غادي تجينا 60,000 درهم. بالنسبه للعام الثالث عاود هاد 60,000 درهم غادي نزيدو لا 40,000 درهم د لامورتيسمون ان، دونك غادي يجينا في التوتال 100,000 درهم. نزيدو لا 40,000 درهم بالنسبه ل 1 بلس 1 غادي تجينا هي 140,000 درهم. عاود غادي نزيدو لا لامورتيسمون د 1 بلس 2 اللي هي 40,000 درهم غادي تجينا 180,000 درهم. وغادي نزيدو لا 20,000 درهم اللي بقات 1 بلس 3، دونك غادي يكون عندنا 200,000. باش يكون الكالكول ديال الكومول صحيح خصنا اخر عام يكون كيساوي لنا لا فالور دونطري. دونك دابا غادي ندوزو للكالكول ديال في ان ا. بالنسبه للفي ان ا القاعده ديالها هي الفالور دونطري موان الكومول دامورتيسمون. اذا باش غادي نحسبوا الاولانيه غادي نديو 200,000 ناقص 20,000 غادي تجينا هي 180,000. بالنسبه ل ان موان 1 عاود غادي نديو 200,000 ناقص 60,000 غادي تجينا هي 140,000. انسي دو سويت حتى خصنا نجبرو في اخر وحده اللي هي 200,000 ناقص 200,000 خصها تجينا زيرو. دونك باش يكون عندنا الكالكول هاد لو بلون دامورتيسمون صحيح خصهم جوج شروط يتحققوا، انه الاول خصنا نكون الكومول دامورتيسمون يكون كيساوي لنا الفالور دونطري، وخصنا الفي ان ا اخر عام يكون نول باش كيكون الماتيريال توتالمون امورتي. دابا غادي نشوفو بالنسبه لي زيكريتور دو سيسيون. لي زيكريتور دو سيسيون نورمالمون كاينين جوج، كاينه ليكريتور دو سيسيون و ليكريتور دو سورتي. هنا كيبقى على حساب لي دوني، اذا قالوا لكم بلي راهما ديجا دوزو ليكريتور دو سيسيون حنا اللي كيبقى لنا خصنا ندوزو ليكريتور دو سورتي. اذا ليكريتور دو سيسيون منين غادي تكون مكونه؟ اول حاجه غادي نشوفو لا دات دو سيسيون. هنا اذا رجعتو ليكزارسيس غادي تجبروا بلي قالوا لنا حنا السيسيون عملناها في لو 31 12 ان. دونك غادي نجيو ندوزو البنك في الديبي لحقاش قالوا لنا بعنا باغ شيك بونكير، وفي الكريدي غادي نخدمو بلو كونت برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل. اذا بالنسبه لو بري غادي نعملو لو بري دو سيسيون اولا لو بري دو فونت اللي هو 70,000 درهم. هذه هي ليكريتور دو سيسيون. ممكن في عوض الشيك بونكير يقولوا لنا باللي خلصنا اون اسبيس، دونك غادي نعملو الكاس. ممكن يقولوا لنا باللي كانت ا كريدي، دونك غادي نعملو كريونس سور سيسيون دي زيموبيليزاسيون، دونك على حسب اللي عطاك وحده من هادو. دابا بالنسبه للكريتور دو سورتي حتى هي غادي ندوزوها في 31 12 ان. هذه دائما كدوز في الاخر د العام، ابار ليكريتور دو سيسيون ممكن دوز في نص العام على حسب لا دات دو سيسيون اللي كيعطيونا. اذا بالنسبه للكريتور دو سورتي غادي يكون عندنا امورتيسمون دو ماتيريال اي اوتياج في الديبي مع الفي ان ا دي زيموبيليزاسيون كوربوريل سي دي، وغادي نانولي الماتيريال اي اوتياج. دونك هذه هي ليكريتور دو سورتي. بالنسبه لي فالور الماتيريال اي اوتياج ولا بد ما خصنا نحطوها بالفالور دونطري ديالها. اما بالنسبه لامورتيسمون دو ماتيريال اي اوتياج والفي ان ا هادو خصهم يتحسبوا. بالنسبه لامورتيسمون دو ماتيريال اوتياج كنخدموا بالكومول دامورتيسمون، وبالنسبه للفي ان ا غادي نطبقوا القاعده ديال الفي ان ا. اذا كيفاش غادي نجيو نحسبوا الكومول دامورتيسمون؟ اذا هي الفالور دونطري فوا لو طو فوا ان على 12. غير هنا خصنا نردوا البال في ديك ان غادي تكون هي من لا دات داكيزيسيون حتى لا دات دو سيسيون، يعني غادي تشوفوا من النهار اللي شرينا الماتيريال حتى النهار اللي تباع فيه هذا الماتيريال.
واللي هنا غادي يكون حنا شرينا الماتيريال في 7 ان موان 2 وتباع في 12 ان. دونك هنايا في التوتال كامل غادي نحسبوا شحال المده اللي عندنا. دونك هي 200,000 في 20%، والمده اللي غادي نحسبوها غادي نجبروا 30 شهر على 12. دونك غادي نجبروا هي 100,000 درهم. اما بالنسبه للفي ان ا هي الفالور دونطري ناقص الكومول دامورتيسمون، دونك اللي هي 200,000 درهم ناقص 100,000 درهم، غادي تجينا كذلك هي 100,000 درهم، وغادي نحطوها في الفي ان ا لي زيموبيليزاسيون كوربوريل سي دي. دابا بالنسبه لي زيكريتور دو دوتاسيون، حنا كنعرفوا بلي لي زيكريتور دوتاسيون حتى هما كيدوزو في لو 3112 ان. En général, quand on ouvre des dotations d'exploitation aux amortissements des immobilisations corporelles, ou le crédit, l'amortissement de matériel et outillage. على حسب الحاجة اللي غادي نعملو لها l'amortissement ديالها. غير هنا بالنسبة l'écriture dotation خصنا ضروري نعملو لها الكالكول ديالها اللي هي l'amortissement est égal valeur d'entrée fois le taux fois n على 12. غير هنا l'élément أو الماتيريال اللي كنبيعوه ولا بد خصنا نجيو هنا نحطو لي موا دو لاني دو ان اللي حنا خدامين عليها افون لا سيسيون. يعني بحال مثلا هنايا بعنا الماتيريال في لو 31/12 ان، دونك شحال غادي يدوز هذا الماتيريال في هذا العام؟ 12 شهر. لو كان تباع مثلا في الاخر 8 غادي نديو 8 على 12، اذا كان تباع مثلا في النص شهر 3 غادي نديو شهر 3 على 12. دونك كيبقى على حسب شحال غادي يكون المده اللي دوز فيها الماتيريال افون لا سيسيون. دونك هنا ملي غادي نجيو نطبقوا القاعده 200,000 درهم مضروبه في 20% في 12 على 12، الفالور اللي غادي نجبروها 40,000 درهم هي اللي غادي نحطوها في الديبي وفي الكريدي، دونك في الدوتاسيون والامورتيسمون ديالها. اذا غادي ندوزو دابا لو بلان دامورتيسمون ديغريسيف. دونك لو بلان دامورتيسمون ديغريسيف هنا خصنا ولا بد نجيو نخدمو لو طو ديغريسيف. غنلاحظوا باللي لا دوغي ما غاديش يتبدل، دونك غادي تكون نفس لا دوغي اللي عملناها في بلون دامورتيسمون كونستون. غير الاختلاف اللي كاين خصنا ولا بد نزيدو نحسبو حتى لو طو ديغريسيف. شنو كيساوي لو طو ديغريسيف؟ هو لو طو كونستون مضروب في الكويفيسيون. يعني هنايا اللي غادي نشوفو كاين في الدرس واحد الكويفيسيون اللي كنضربوها في هاد لو طو كونستون. حنا لو طو ديالنا كونستون هو 20%، دونك عنده لا دوغي د 5 ans. حنا كنعرفو بلي الكويفيسيون د 5 ans عنده هو جوج، دونك 20% غادي نضربوها في جوج غادي تجينا هي 40%. هذا هو لو بلان دامورتيسمون اللي غادي نجيو نخدمو عليه. لامورتيسمون ديغريسيف كيمتاز بلي بيريود، لا باز دو كالكول، لو طو روتونو. يعني لو طو روتونو غادي نعملو المقارنه ما بين لو طو ديغريسيف و لو طو كونستون. غادي نحسبو لي زانويتي، كومول دامورتيسمون اي في ان ا. بالنسبه لي بيريود ما غاديش يكون اختلاف، دونك ها هما نفس لي بيريود اللي خدمنا بهم في لامورتيسمون لينيير او لا كونستون. وبالنسبه لو طو ديغريسيف اللي هو 40% غادي نمشيو نعاودوها في البارتي دو لو طو ديغريسيف. اذا اللي كيبقى لنا دابا فيه المشكل هو ديك لو طو كونستون. بالنسبه لو طو كونستون القاعده ديالو اللي غادي نجيو نخدموها هي 1200 على 60. دونك هنايا هاد 60 منين جبناها؟ 60 هي كنمشيو نعملو الدوغي دو في غادي نضربوها في 12. دونك حنا عندنا 5 سنين في الدوغي دو في، غنضربوها في 12 باش غادي نرجعو كلشي للشهور. دونك غادي يجينا 60 شهر. دونك 1200 على 60 هي 20%. ملي غادي نجي نحسب العام اللي من موراه شنو غادي نعمل؟ هاد 6 شهور اللي عندي العام الاول غادي نمشي نقسم ديك 60. دونك غادي نعملو 1200 على 60 ناقص 6 غادي تجينا هي 1200 على 54. وملي غادي نحسبوها غادي تجينا 22.22%. عاود ديك 54 اللي عندي غادي نجي نقص منها 12 شهر د ان موان 1 غادي تجينا هي 1200 على 42 اللي هي 28.57%. نعاود 42 غادي نقصو من 12 شهر د ان غادي تجينا هي 1200 على 30 اللي هي 40%. هنا ما غاديش نوقفو. علاش؟ حنا باش كنوقفو خصو ضروري يكون لو طو كونستون كبير على لو طو ديغريسيف. في هاد الحاله هادي وصلنا ليغاليتي، يعني طو كونستون كيساوي لو طو ديغريسيف. غادي نزيد نكمل الكالكول، ديك 30 غنقص منها 12 شهر باش غادي تجي لي 1200 على 18
وغادي تجي هي 66.66%. وهنا باش يجينا الكالكول صحيح نحاولوا نخدموا بديك الاعداد مور الفاصله كاملين باش يجيونا في الاخر لي فالور اكزاكت. دونك شنو غادي نعملوا نهار اللي كيكبر لو تو كونستون على لو تو ديغريسيف؟ ديك لو تو كيتعاود 66.66%. و اوتوماتيكمون ملي غادي نكونوا كنخدموا وغادي نوصلوا لا باز دو كالكول فيهم خصنا ولا بد نعاودوا ديك لا فالور اللي غادي نجبروها في الكالكول ديالنا، يعني في 1 بلس 2 و في 1 بلس 3. اذا بالنسبه لو تو غوتونو، بالنسبه للسنوات 4 الاولى غادي نديو لو تو ديغريسيف لحقاش فايتين لو تو كونستون، وعامين الاخرانيه اللي بقات غادي نخدموا بلو تو كونستون اللي جا 66.66%. اذا الباز دو كالكول اللي غادي نبداو بها الاولانيه هي الفالور دونطري، وغادي نبداو نطبقوا القاعده د لانويتي، هي 200,000 مضروبه في 40% مضروبه في 6 شهور د العام الاولاني على 12. اذا نجيو الكالكول جوستيفيكاتيف، ها هي الفالور دونطري فوا لو تو فوا ان. غير هنا الفالور دونطري هي 200,000 و لو تو ما غاديش يكون 20%، غادي يكون 40% اللي هو ديغريسيف مضروبه في 6 على 12، غادي تجينا هي 40,000 درهم. اذا غادي نمشيو للطابلو ديالنا وغادي نعملو 40,000 درهم في لانويتي. كيف ما قلنا بالنسبه للكومول دامورتيسمون د العام الاول كيبقى هو نفسه لانويتي، اذا غادي نجيو وغادي نعاودو 40,000 درهم في العام الاول. باش غادي نحسب الفي ان ا القاعده ديالها هي الفالور دونطري ناقص الكومول دامورتيسمون. اذا هنا لا فالور دونطري هي 200,000 غنقصو منها الكومول دامورتيسمون د 40,000، غادي تجينا في التوتال 160,000 هي الفي ان ا. باش غادي نجي نحسب العام الثاني لا باز دو كالكول ما غاديش تبقى هي الفالور دونطري، لا، هنا بالنسبه لا باز دو كالكول العام الجديد غادي تكون هي ديك الفي ان ا اللي حسبناها في العام الاول. دونك غادي نغوبورتيها للعام الثاني وغادي نجي نخدم ب 160,000 درهم. باش غادي نحسب عاود لانويتي 160,000 درهم غنضربوها في 40% وغنضربوها في 12 على 12. دونك غادي نعملو لها الكالكول ديالها، ها هي 160,000 درهم د الفي ان ا جديده، ما بقيناش كنخدمو 200,000 مضروبه في 40% مضروبه في 12 على 12، جات هي 64,000 درهم. دونك غادي نرجعو للطابلو د لامورتيسمون وغادي نحطوها في لانويتي د العام الثاني. باش نحسب الكومول د العام الثاني 40,000 درهم د لامورتيسمون الاولانيه غادي نزيد لا لانويتي اللي حسبناها د 64,000 درهم، غادي تجينا هي 104,000 درهم. باش نحسبوا عاود الفي ان ا ديالها شنو غادي نعملو؟ الفالور دونطري ناقص الكومول. الفالور دونطري هي 200,000 غنقصو منها الكومول د 104,000 غادي تجينا هي 96,000. عاود هاد 96,000 بها غادي نبدا الكالكول د العام اللي من موراه. عاود غادي نطبق القاعده د لانويتي 96,000 في 40% في 12 على 12. دونك كالكول جوستيفيكاتيف ديالها غادي تجينا هي 38,400. غادي نرجعو للطابلو د لانويتي به غادي نخدمو، عاود غادي نزيد الكومول 104,000 زائد 38,400 اللي هي 142,400 باش نحسبو الفي ان ا هي لا باز دو كالكول ناقص الكومول دامورتيسمون اللي حسبناها جديده. عاود هاد 57,600 بها غادي نحسبو العام اللي من موراه. دونك كذلك غادي نرجعو غادي نضربوها في 40% في 12 على 12 هي 23,040. غادي نحطوها في لانويتي، نزيدو لا الكومول دامورتيسمون اللي قديم غادي تجينا هي 165,440. وباش نحسب الفي ان ا هي 200,000 ناقص 165,440. اذا دابا بالنسبه للفي ان ا اللي جبرناها شنو غادي نعملو لها؟ غادي نعاودوها بالنسبه ل ان بلس 2، غير هي هاد 34,560 غادا تعاود كذلك حتى في ان بلس 3 لاقاش هنا غادي نرجعو نخدمو بلو تو كونستون. دونك كذلك حتى لا فالور غادي ترجع كونستونت. بالنسبه للكالكول د لانويتي ديالها غادي نديو 34,560 غنضربوها في 66.66%، وكيف ما قلت لكم حاولوا تديو الاعداد مور الفاصله كاملين باش تجيكم لا فالور اكزاكت. اذا غادي نضربوها في 12 على 12، والثانيه 1 بلس 3 هي 34,560 غادي نضربوها في 66.66% وغادي نضربوها في 6 على 12. اذا الكالكول جوستيفيكاتيف ديالها غادي يكون على هذا الشكل. الاولى غادي تجينا هي 23,040
والثانيه اللي غادي نضربوها في 6 على 12 غادي تجي لنا 11520. اذا بالنسبه لانويتي غادي نزيد الكومول دامورتيسمون غادي تجينا هي 188480. والفي ان ا عاود هي لا باز دو كالكول 200000 درهم مع نقصوا منا كومول دامورتيسمون هي 11520. ولانويتي الاخرانيه اذا لاحظتوها خصها تجينا بحال اخر في ان ا اللي هي حتى هي 11520. نزيدوا لا الكومول غادي تجينا هي 200000. ملي غادي نعملوا 200000 ناقص 200000 غادي تجينا الفي ان ا زيرو. هاهما هنا عاود جوج شروط تحققوا. اذا الكومول دامورتيسمون الاخراني كيساوينا الفالور دونطري والفي ان ا كتساوي زيرو. دونك لو ماتيريال اي توتالمون امورتي. دونك نتمنى اني نكون وصلت لكم الفكره كيفاش غادي نخدموا لو بلان دامورتيسمون كونستون لو بلان دامورتيسمون ديغريسيف، وكذلك كيفاش غادي نسجلوا لي زيكريتور د سيسيون والسورتي والدوتاسيون. دونك كان معكم بروف علاء، شكرا على المتابعه، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر اللي غادي نشوفوا فيه عاود تمرين جديد، وغادي نشوفوا عاود لي ميثود جدادين اخرين ان شاء الله، وشكرا.